في عام 1992 جاءني هذا اليتيم اسمه صديق كنن في شمال كينيا، عمره 2 سنين، عنده مالنيوتريشن، غواشركور ومرازمس اللي هو الكربوهيدرات ديفيشنسي، وغواشركور اللي هو بروتين ديفيشنسي. فوزنته وجدت أن وزنه 44% من الوزن الطبيعي. أنا أعلم كأخصائي غاثة أن ما في أمل يعيش. الوجبة الواحدة تكلفني 16 هللة. 16 هللة لا شيء بالنسبة لكم، بس بالنسبة لي وأمامي عشرات الألوف من الأطفال تعني الشيء الكثير. فقلت لهم اتركوا اليتيم صديق يموت، أعطوني بدله. دخلوا مئات، أزنهم وأقيس طولهم وأسجل المعلومات، وبعضهم نقبلهم بعضهم ما نقبلهم. لما خرجت وجدت ملقى على الأرض، وجهه كله تراب، فم مليء بالتراب، وأمه تبكي عنده. نظفت وجهه، صورته، وهذا أنا معه. تغلبت العاطفة على العقل وعلى العلم. حبيت أني أعطيه وجبة كل يوم. الوجبة زي ما قلت لكم تكلف 16 هللة، لكن أتذكروا يا أخوان، سواء اللي يمد إيده على 16 هللة يمد إيده كمان على 16 مليون. فقلت أنا أخون الأمانة لو صرفت 16 هللة عليه كل يوم. طيب كيف أخرج من هذه المحنة اللي تورطت فيها؟ فقلت ما في إلا أدفع من جيبي أو جيب أولادي المبلغ. حسبت 16 هللة في 365 يوم مدة سنة، وقلت لهم سجلوها علي ودخلوه بحيث أنا أدفع حتى الله ما يحاسبني عليه يوم القيامة. ونسيت الموضوع. بعد 12 سنة أرسلوا لي صورته، صديق كنن، حافظ القرآن كله، الأول في فصله والأول في مدرسته، عمره ما شاف مصحف، يتعلم على اللوح هذا، وما يتعلم في فصل مثلي ومثلكم، وإنما يتعلم تحت شجرة. هذه 16 هللة تعمل هذا كله. سنويا يموت 1,000,000 طفل، 90% منهم من المسلمين في إفريقيا بسبب الملاريا، لأن أهلهم ما عندهم كلوروكوين يكلف الكورس 11 هللة. لأنهم لا يملكون 11 هللة يموت 1,000,000 مسلم. سنويا 2,000,000 طفل مسلم يموتون من الديارية، من الإسهال، علاج الإسهال ب26 هللة. سنويا 100,000 طفل من طلبة القرآن في الصحراء الكبرى يصابون permanent blindness، عمى دائم نتيجة نقص فيتامين ألف. وما في، إذا تصيب بالعمى ما في علاج له، بس تستطيع أن تمنع العمى لو أعطيتم فيتامين A. فيتامين A الحبة تكلف هللة واحدة، تكفي 3 سنوات. هللة واحدة تعني إبصار أو عمى بالنسبة لطفل يتعلم القرآن. وأقدر أمضي في ذلك ساعات وأنا أذكر لكم أمثلة ماذا يمكن أن تفعل الفلوس البسيطة اللي احنا نرميها هنا وهنا.